السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على السريع، فائدة على السريع. خوتي حبابي صحابي اليوم يتبعوا فينا، عندي فائدة نقدمها لكم، نصيحة وفائدة على السريع. واللي عنده كاش تعليق يعلق normal. Bon، بالنسبة هذه رانا في ال hall هنايا، هذا ال hall تابع لهذا ال hall تاع الدوش، هذاك دوش، وهذه بيت الخلاء WC douche. هذا ال faïence ما يجيش لهنا، يجي هذا لازم يجي تابع كيما هذا، هذا تاع ال hall يجي تابع لهذا، ما يجيش هذا لهنايا. شوف شوف شوف، ما جاياش. شوف هذا هنايا وهذا هنايا. لو كان كاين باب لهنايا معليش دير هذا اللي تابع تاع الدوش، هاوليك تاع الدوش، هاوليك تاع الدوش تابع لهنايا معليش، بصح هذا الدوش وحده عنده بابه خلاص، هاوليك بابه. هذا ما يجيش هكذا هنايا، هذا faïence يجي كيما هذا، خاطر ما عندناش باب لهنا، هذا كاع hall هنا كيف كيف. ال WC هاليك اكرمكم الله هنايا. هذا خطا، انا تبان لي خطا، وليكم التعليقات علقوا لنا. شوف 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 الغلطة، شوف هذه غلطه. هذا يجي تابع ليه هذا تاع ال hall، هذا يجي لهنا تابع لهنا. والسلام عليكم ورحمة الله.